شبابنا الطيبين، حياكم الله. هسه من خلال التصفح صفحة ال Iraqi Force، القوة العراقية، ناشرين تصريح وزير الدفاع، واتوقع هذا التصريح يعني جديد، انه وزارة الدفاع تنوي فتح باب التطوع ل50,000 جندي متطوع، لأنه متوسط الأعمار لجنود الجيش العراقي من 40 إلى 45، يعني من 45 إلى 50، فاحتمال اكو حركة تقاعد قوية. هذا المنشور في page القوة العراقية، وهاي من البيجات الرصينة والمعتمدة. مع ذلك احنا ننتظر التصريح الرسمي والاعلان الرسمي على وزارة الدفاع. انتم ابقوا تابعوا، مثل ما قلت لكم، هيئوا اوراقكم، هيئوا نفسكم، تابعوا البيجات الرسمية وتابعوا المواقع الرسمية وتابعوا حساباتنا، وان شاء الله نتمنى لكم التوفيق بالتطوع على وزارة الداخلية او التطوع على وزارة الدفاع. طبعا الفيديو من اسواق السجاد، لانه قريت الخبر هسه واني بالاسواق وحبيت اشاركه وياكم. حياكم.